السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الصمد الأحد الذي خلق وحده العالمين، والصلاة على نبي الأكرم الذي لم يحب ما شاء وشئت، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. حضرة رئيس الحفل المؤقت وسادة الأعزاء وزملائي في الأصول، إن الله تعالى أوجد هذا العالم وخلق كل شيء يوجد في هذا العالم. الله واحد أحد صمد قادر على كل شيء جبار قهار، هو الذي بعث الأنبياء والرسل إلى هذا العالم لهدف أن يوقظوا الناس من عبادة الأوثان إلى عبادة الله، ومن عبادة الأشجار إلى عبادة خالق الأشجار، ومن عبادة الأولياء إلى خالق الأولياء. حينما دعا الأنبياء والمرسلون إلى عبادة الله الخالق وتوحيد الرب الرازق، فدخل عدد من الناس في الإسلام ودعوته. أخيرا أرسل النبي الخاتم بالكتاب الخاتم إلى هذا العالم لإنجاء الناس الكافرين من الكفر بالله إلى توحيد الرب الجليل. فدخل العرب والعجم في حظيرة دعوته واعتنقوا الإسلام والأمور الدينية. هؤلاء هم الرجال الذين اعتنقوا بتوحيد الرب الجليل، هم الذين آمنوا بتوحيد الربوبية وتوحيد الصفات وتوحيد الألوهية والعبادة. أما توحيد الربوبية فيجب على العبد أن يعتقد بأن الله وحده يحيي ويميت، هو الذي وحده يخلق ويرزق، فلا محيي ولا مميت إلا هو، فلا خالق ولا رازق إلا هو، فلا نافي ولا ضار إلا هو، فلا معطي ولا ماني إلا هو. إنما يصرف العبد عن مثل هذا الاعتقاد يخرج من الإسلام ويمرق من الدين الذي قال عنه القرآن الذي ليس فيه عوج، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. وفي مجتمعنا البشري كثير من الرجال والنساء ينحرفون عن هذه العقيدة، فالرجال الصالحون البررة عليهم أن يلتفتوا إلى هذه الناحية ويخرج الناس الذين يعمرون في الظلمات من الظلمة الهالكة. أما توحيد العبادة والألوهية فعلى العبد أن يعتقد بأن الله وحده حسن التي تتواجد في كتب الأحاديث الشريفة وأسفارها والقرآن الكريم. والآخر لا ينبغي لفرد من أفراد البشر أن يصف أحدا بالأسماء الحسنى التي تتواجد في كتب الأحاديث الشريفة وأسفارها والقرآن الكريم. والآخر إن الله تعالى جنب الإنسان شائبة الشرك، حيث منع الفقهاء الكرام الصلاة في الزريع، لأن الصلاة عند الزريع من شوائب الشرك. اللهم احفظنا عن الشرك ووفقنا فهم التوحيد والعقيدة المستقيمة. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.